مخلوق لكن غير عن كل مخلوق، مصيبة يا حلوها من مصيبة. الله اسمع الصفقة، يلا الله هلا. في منتهى الرقة، في منتهى الذوق، حبيبتي في كل حاجة عجيبة. إذا حكت تعرف تخليني أموت، وإذا بغت تجيب راسي تجيبه. في منتهى الرقة، في منتهى الذوق، حبيبتي في كل حاجة عجيبة. إذا حكت تعرف تخليني أموت، وإذا بغت تجيب راسي تجيبه. الله الله. وإن جيت حطتني على الراس من فوق، ما حدا نازلني كثر خلي بطيبة. حتى وهي جنبي تحسسني بشوق، وشلون من شفتها بعد غيبة. إن جيت حطتني على الراس من فوق، ما حدا نازلني كثر خلي بطيبة. حتى وهي جنبي تحسسني بشوق، وشلون من شفتها بعد غيبة. في منتهى الذوق، حبيبتي في كل حاجة عجيبة. إذا حكت تعرف تخليني أموت، وإذا بغت تجيب راسي تجيبه تجيبه تجيبه. الله عليكم. ايه واللي مزود حسنها حسن منظور، متواضعة لكن لها ألف هيبة. مخلوق لكن غير عن كل مخلوق، مصيبة يا حلوها من مصيبة. واللي مزود حسنها حسن منظور، متواضعة لكن لها ألف هيبة. مخلوق لكن غير عن كل مخلوق، مصيبة يا حلوها من مصيبة. في منتهى الرقة، في منتهى الذوق، حبيبتي في كل حاجة عجيبة. إذا حكت تعرف تخليني أموت، وإذا بغت تجيب راسي تجيبه. في منتهى الرقة، في منتهى الذوق، حبيبتي في كل حاجة عجيبة. إذا حكت تعرف تخليني أموت، وإذا بغت تجيب راسي تجيبه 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 تجيبه. حبيبي، في شي بدي اقول لك اياه، بس تلاني هم شوي، خايفة تزعل. تعالي حبيبتي، تعالي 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 بس تعالي، قولي يا حبيبتي وش عندك؟ قولي بس. ما من نبرة صوتك مبين بدك تزعل. ما راح ازعل يا بنت الحلال اللي بتزعليني غصب، ما راح ازعل، ما راح ازعل. baby. والله العظيم هذه سالفة baby يا بنت الحلال، خلاص كبرت كبرت كبرت، لما الحين baby. انت قد ما تكبر بضلك my baby. ما علينا يا حياتي، علميني وش عندك، وش تبي تقولين؟ بنايف. عيون بنايف. مش انا تزوجتك بالسر ورضيت؟ ايه. وطلبت مني ما نجيب اولاد وكمان رضيت. طيب اخذت قرار، ما بقى قادرة اوقف غني، بدي غني. ايه على العموم هالكلام اللي قلتيه دش من هنا وطلع من الناحية الثانية ولا كني سمعت شيء. شوف السر في عيونك وهوني ذاكر وجاحد، رخصت الدنيا من دونها وهو في دنيا تواجد. أشوف السحر في عيونك وهوني ذاكر وجاحد، رخصت الدنيا من دونها وهو في دنيا تواجد. وهذا اللي يسمونه الحب من طرف واحد، وهذا اللي يسمونه الحب من طرف واحد، وهذا اللي يسمونه الحب من طرف واحد، وهذا اللي يسمونه الحب من طرف واحد. عرفت ان الهوى قسمة وفيها كل شي وارد، إذا الشي عجبك اسمه تأكد اسمه لا خالد. شوفي يا ليلى، ال business علمني شيتين. أول شيء شلون توصل لهدفك، والثاني انك لا تتأخر على هالصفقة الربحانة، خلص بسرعة. ليش؟ أنا بالنسبة لك صفقة رابحة؟ إلا أنت أم الصفقات. ما قلت لك مهضوم؟ أنا بالنسبة لك صفقة رابحة، بس أنا ما بشوف حالي هيك، بس عندي فضول أعرف شو ال deal. ونايف يوقع على بياض. اف، هالقد مستعجل؟ الله عاد اللي شغله للألماس لا يحتاج انه يرجع لصايد. ميرسي، كلك ذوق، بس ليلى اسكندر ما بتوقع حدا على بياض، وأنا ما بدي منك شيء، أنت يلي بدك. شوف يا ليلى، أنا بعرض عليك يا عم. شفتي هالكفة هذه؟ فيها ثلاث أشياء. أولاً نتزوج بالسر. وثانياً ما نجيب عيال. وثالثاً تعتزلين الفن نهائياً. أما هالكفة الثانية هذه مفتوحة، حطي فيها اللي تبين لين تنوزن هالكفة مع هالكفة. ها وش قلتي؟ ها يبي لها كل هالتفكير. يعني صراحة أبو نايف لبكتني كتير، كل الأمور صارت بسرعة وأنت كتير مستعجل، بعدين عم تطلب مني إني أعتزل الفن. أعطيني كم يوم لفكر بالموضوع. كم يوم؟ واجد. لهالدرجة مستعجل؟ أنا كل اللي بقعدهم هنا في دبي كم من يوم وبعدين راجع. أنا لقيت حل بيناسبنا اثنيناتنا. قولي. شو رأيك ناخد هيدي الفترة اللي أنت قاعد فيها بدبي فترة خطوبة إلي وإلك، نتعرف فيها أكثر على بعض، بعدين ما بيطلع لي خطبة؟ إلا يطلع لك ويطلع لك ويطلع لك، أنا موافق. okay. أشوف معك جوالي؟ مزبوط، في واحد للشغل والتاني لل close friends. ايه، وأي واحد فيهم اللي يغني؟ اثنيناتهم بيغنوا. فهمت قصدك. هيدا. تعالي تفضلي، دشي دشي، تعالي تعالي. فديتك زوجي ابو نايف، وفديت هالزول والجمال والأناقة والملاقة لا لا لا، الأخيرة هذه صعبة شوي. وخري عنها، وخري عنها، مي حلوة، وخري عنها، وخري عنها بس. انت هيك بدك؟ يبا خليك على اللبناني احلى وابرك، خليك على اللبناني يا زينة بحلجك. وبدك مني وشو بدك؟ ما بدك، شو بدك؟ لا بدي وبدي وبدي. لنا الله، لنا الله يا خالي من الشوق، من الشوق، وانا المولع على نار. اطفي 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 اطفي. حلو البيت baby. البيت حلا بوجودك يا حياتي انتي، البيت توه نور. تقبر انت. الله يا ليلى، يا زينها لعبات عليك يا زينها. بس عدل عدل، قعدي قعدي لا تطيحي، قعدي استريحي. وتقلب على جمر الغضا، شيلها. وتقلب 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 وتقلب. أنا مرتك وانت حبيبتي والله. بعيدك يلي انت العيد بتضوي فرحة جديدة وبيتمنولك. بالعيد تعيشي 100 سنة.